احمد استنى عايزاك. انت كنت مع كنت مع ايه يا استاذه؟ مش حافظه ولا ايه؟ انا اسفه، انا حافظه. طب يلا تاني. 3 2 1 and action. احمد عاوزاك. انت كنت مع منى امبارح؟ متاكد؟ يعني انت متاكد ان انت ما شفتهاش؟ تمام. ومتاكد برضو ان دي مش صورتك؟ هو ايه اللي بيضحك؟ مش فاهمه. هو انت شايفني ازاي؟ هو انت مين؟ انا بس مش قادره افهم. هو انت ازاي كنت معايا امبارح وكنا بتديني كل حسيسك وحركاتك ومشاعرك وكل اللي انت بتعمله ده، وتاني يوم تبقى مع واحدة تانية؟ هو انت جامد. بجد. هو انت ممكن تبقى مريض للدرجة دي وانا هبلة مش شايفة؟ هو انت شايفني ازاي؟ ما ترد. ما هي لو سهلة قوي كده، هو انا ليه ما عملتهاش؟ ها؟ اكون معاك وفي حضنك وتاني يوم ابقى مع صاحبك. لا ما تخافش، انا مش هعملها عشان انا مش زيك. انا بس هتجنن. هو انا ازاي كنت مصدقه ان احنا قريبين قوي كده؟ ما كنتش شايفه ولا كنت خايفه اشوف؟ اوكي حلو ده يا استاذه. ماشي ممكن نعيد تاني؟ اه، ممكن نعيده تاني.